انا ما خدمتش معكم لا طاخت بالبوش باش اي واحد يقدر يصايبها في الدار، يعني بالبوش بلا بوش غادي نقدو نصايبو طاخت او سيترون رائعه صراحه. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته، مرحبا بكم معايا في القناه. ان شاء الله اليوم اقتراحنا غادي نوجدوا طاخت او سيترون، يعني اقتراحنا اليوم منعش. نتمنى هاد الاقتراحين اللي عجب ديالكم، يعني اقتراح بسيط ساهل ولكن كيجي رائع. كنعرفوا لي طاخت كيكونوا زوينين، ولكن لي طاخت او سيترون كتكون نكهه خاصه خصوصا لمحبي الحامض. غادي اول حاجه غادي نوجدوا هنايا لا بات صابلي. غادي نديرو هنايا 250 غرام ديال دقيق يكون نوعيه جيده. عندي 80 غرام ديال الزبده من اصل حيواني ماركه مزيانه. انا هنايا غير حيتاش جبدتها هكا في الكونجيلاتور دخلتها في الميكرووند واحد دقيقه، ولكن هذا انما راه باقي شاده راسها، راه ما ذوبتهاش. يعني الزبده تكون في حراره المطبخ ما تكونش دايبه. انا غير هنا جبدتها دوزتها في الميكرووند باش دغيا نخدم بها، من بعد غنخلي لاباط ترتاح. يعني هذا هو الاساس. غادي نجمع بواحد البيضه. بما انني غادي ندير لا طاخت او سيترون غادي نكهها. هنايا دايره لوزيس ديال لي سيترون فيغ، الحامض الخضر، كتكون فيه ديك الرائحه ديال الحامض رائعه. وعندي هنايا كاس معمر ديال السكر كلاسي او لا سكر كلاس. عندي هنايا قرصه ديال الملح. ندير الدقيق نغربلو اللي هي 250 غرام ديال الدقيق. من الاحسن يكون الميزان باش كيكون داكشي مضبوط، او لا بحال هكا ديال الزلافه ديال هنايا هذه عامره، ولكن راه الزلافه ماشي مقياس، لحقاش كل زلافه وهي كاينه كبيره كاينه صغيره كاينه موين، فمن الاحسن يكون الميزان. غادي نغربلو الدقيق وغادي نغربل السكر، لحقاش كيكونوا فيه دوك الكويرات. غادي ندير هنايا قريصه ديال الملح، قريصه ديال الملح، وهاد لوزيس ديال السيترون ولا قشيره ديال الحامض محكوكه. ولكن ملي نحكوها نحاولوا ما نوصلش للبيض، غير كنحكو ندورو نحكو غير بالخف هكا، داك البيض مر كيكون مر. وغادي ندير الزبده. كيف قلت لكم الزبده راه ما تكونش دايبه. انا غير جبدتها هكا من الكونجيلاتور دغيا باغا نصايب هكا لا طاخت ودوزتها في الميكرووند. فانتوما من الاحسن تجبدوها تكون في حراره المطبخ. ونبدا كندخلها في الدقيق حتى كنلبسو داك الدقيق كله بالزبده، وكنجمع بالبيضه. هنا البيضه الا ما كفاتناش كنزيدو معلقه ديال الحليب، فغالبا كتكفي. غير هو كيكون هكا البيض مره كبير مره صغير، وعلى حسب عاوتاني النوعيه ديال الدقيق. ملي نشوفوها ما تجمعاتش، هي ماشي انها خصها تجي رطبه وهذا، لا، كتجي لاباط مجموعه وشاده في راسها، غير هو خصها تجمع. وإلا شفناها ما تجمع نزيدو معلقه ديال الحليب ونجمعوها عادي جدا. انا غادي نزيد هذيك البيضه وغادي نجمع بالصباع ديال ايدي، ما كنعجنوهاش. لاباط صابلي ما كتعجنش. غادي نجمع ملي كنجمعوها
كيف شفتوا انا راه ما عجنتهاش، كنجمع غير بالصباع ديال اليدين حتى تجمعت. انا تجمعت ليها غير بهذيك البيضه. داكشي اش كنقول لكم، البيض كيكون على حسب، بعض المرات ما كتجمعش هي بالبيض، حتى كنزيد معلقه ديال الدقيق فعادي كنزيدو معلقه الا شفناها ما تجمعات. انا هنا العجينه هي هذيك، كنخدمها هكا غير واحد دقيقه، ما كنعجنش، غير كندورها كنتاكد باللي كلشي دخل في بعضياتو. ولكن الا حليناها راه ما معجوناش، ها هي غير كندير لها هكا حتى كتجمع. كنخليو هكا العجينه، تنجيبو في هذا يا بلاستيكه يا سلوف اللي كاين، غنديرها في الثلاجه ترتاح. غادي ندير ليها هكا باش دغيا كتبرد، وديك الزبده هكا كتجمع باش كتجيني سهله في الخدمه. انا غنخليها كترتاح، وندوزو نصايبو لا كريم اللي هي لا كريم سيترون اللي هي ساهله ورائعه صراحه من اللي تحت المنعشين. اولا ما نديروش هذيك القشيره، هاد الحكيكه ديال الحامض في العجينه، انا نذوبلها لها باش ما تشمش ريحه الثلاجه. نديرو الفاني ولا ما نديرو هذا، ونعمرو لا تحت باش ما بغينا. غندخلها للثلاجه ترتاح، وندوزو نوجدو لا كريم مجموعين. المكونات ديال الكريم او سيترون عندي هنايا 3 ديال البيضات كاملين، هادو 3 ديال البيضات كاملين وجوج صفار، حيدت ليهم البياض. هذا جوج بياض البيض كاينين هنايا، هذا هو باش غنطلع المورينغ. يعني بالمجموع عندي 5 د البيضات، ولكن هنا كنخدموا 3 كاملين وجوج غير الصفار. عندي هنايا جوج كيسان ديال عصير الحامض، تقريبا 4 الحامضات. كنعصروا الحامض، داك الحامض الصفر اللي كيكون فيه الماء كنعصروه. بالمجموع انا عطاوني هكا هذا كاس عامر، وهذا خاصو غير شويه. عندي هنايا 25 غرام ديال نشا الذره او المايزينا، 125 غرام ديال السكرو غلاس او لا سكر غلاسي. غادي نحاول نعبرهم لكم بالمعلقه باش نشوفوا شحال. وهنا 80 غرام ديال الزبده من اصل حيواني، يعني ماركه مزيانه. هذه غادي ندخلها في الاخير في الكريمه، يعني هذه غنحتاج ليها من بعد منين نوجدوا الكريمه. اول حاجه غادي ندير كنشدوا هذا البيض، كنديروا ليه هنا النشا والسكر. نحاول ندخل هاد السكر، نعبرو معكم بالمعلقه من الاحسن الميزان. 1 2 3 4 5. خمسة د المعالق بومبي ديال السكر كلاصي. هنا ما غربلتوش لحقاش غنخدموه هكا بالفوي، وغادي تحلوا هادوك الكرات اللي كيكونوا فيه، غنخدموه مزيان غير بالضراب ديال اليد. ضروري نخدموه باش يتحل هذاك السكر ويذوب. غادي ندير عليهم النشا اللي هي 25 غرام تقريبا بالمعلقه، 2 تقريبا 3 د المعالق. ما يكونوش بومبي، ما يكونوش عامرين حتى
ندخل هذيك الكميه حتى هي ديال النشا. هاد الخليط كنخليه جانبا. كندير هنايا دوك 2 كيسان ديال الحامض في الكاسرون وكنديهم فوق البوطه كيغليو، يعني حتى هكا كنشوف الحامض بدا كيغلي، يعني لدرجه انه سخن مزيان. عاد كنجيبو ندخلو هكا في الكريمه باش البيض ما يطيبش، يعني ندخل هاد الحامض وهو سخون في البيض، عاد نرد كلشي فوق النار. علاش كاين لا كريم باتيسير باش الا حطينا البيض نيشان فوق النار البيض كيطيب. انا ما بغيتوش يطيب، بغيتو ينسجم ليا مع الحامض ويعطيني اون كريم. دابا غادي ندير هاد الحامض يغلى فوق النار ونرجعو. هنا الحامض وصل لدرجه الغليان، كنبدا كنحرك وكنكب، وانا كندخل هذيك الكميه تاع الحامض هكا. كنتفاداو بان البيض كيطيب، كنبداو ندخلو ليه الحراره شويه بشويه. هنا كنردوها للكاسرون فوق النار على شكل لا كريم باتيسير. كنديروها دابا كتعقاد فوق النار مع التحريك، ما كنغفلوش عليها مع الحامض. دابا راه سخون، يعني راه غير كتغلى وكتقبض راسها. انا غادي ندوزها هكا فوق النار شويه حتى كتعقد ونكملوا المراحل الاخرى. هنا غادي نطلعوا المورينغ، لحقاش كنعرفوا لا طارت سيترون ضروري من المورينغ، هو اللي كيعطيها هذاك التزيين ديالها، كيتواتى بزاف معها. هنا غادي نحتاجوا 2 بياض البيض. هوني حيت من دوك البيض اللي درنا. عندي هنايا واحد الفاني. هاد البول فاش غادي نطلعوا بالمورينغ يكون ناشف من الماء، والدراب حتى هو يكون ناشف، يعني الماء ما يكونش حسو في المورينغ هكا كيطلع مزيان. كنديروا معاه الفاني، كنديروا معاه قريصه ديال الملح، وكنديروا معاه هنايا 125 غرام ديال السكر كلاص مع 2 بيضات. وغادي نبدا نطلع المورينغ حتى كيشد مزيان. المورينغ ها هو طلعناه. كيف كنشوفوا منين كيعطينا هاد منقار العصفور هكا في الفوي، ها هو كنعرفوا باللي راه المورينغ واجد. وكنقلبوا هذا، كنقلبوا الباسينه هكا ما كيتكبش هكا باش كنعرفوا المورينغ ديالنا واجد. ها هو الكريمه من بعد ما كنخرجوها فوق النار كتكون عاقده بحال لا كريم باتيسير. اشنو كنديروا؟ كنشدوا هذيك 80 غرام ديال الزبده اللي قلت لكم في الاول مع لا كريم، كنعاودوا ندخلوها هنايا بالدراب وكنضربوها، كنخدموها مزيان حتى كتولي لينا اون كريم هكا ليس. نجيب الموس باش نقطعها. تندخل هاد الزبده كلها، تكون زبده مزيانه، ماركه مزيانه هكا، زبده سبيسيال كتعطيها مذاق وهكا قوام زوين. كنخدمها هكا بالدراب.
كنشوفوا الكريمه اللي كنحصلوا عليها هكا، كريمه ليس وريحه الحامض عاطيه. عرفتي رائعه هذه الكريمه. دابا غادي نجيب واحد الاناء. هنا الكريمه كنفرغوها هكا في اناء وكنغطيوها بالفيلم اليمونتير ضروري باش ما ديرش ديك القشره، وكنديرو هكا كنوصلوه لعندها باش ما ديرش لينا القشره ونضيعوا ديك العمليه كلها اللي درنا على والو. ونخليوها جانبا بما نخليوها هكا جانبا بين ما نجيبو لاباط صابلي اللي خليناها كترتاح في الثلاجه ونجيبوها نسرحوها. بما ان الكريمه عندنا واجده، الميرينغ واجد، غادي غير ندخلو لاطارت الفران يكون سخون طيب، نخرجوها نعمروها بلا كريم ونقادو لها الميرينغ تاعها. هي لاطارت سهله ماهله واجده وبحال ديال لي باتيسري صايبوها في الدار، شي حاجه بسيطه. لا طاخت هنا من بعد ما خرجتهم من الفران. ها هي كيف كتجي. خصنا نحصلوا على هاد الصفوريه، معليش من هنايا ملي غنجبد هاد الشقيقات، ولكن راه شاده. وهادو ديك العجينه اللي شاد صايبت بها هادو، هما كيف كيجيو كتجي مقرمشه وما كتهبطش على المول. فاش كنصايبوهم في المول كنحطوهم هكا في الثلاجه شويه لما كنا الزربانين، نخلوهم في واحد، درتهم انا في الكونجيلاتور ساعه عاد طيبتهم هكا باش كيبقاو محافظين على هاد المول ديالهم، ما كيهبطوش ما كيديموراوش من المول في الفران. غادي نديرو هاد لاكريم. ها هي واخا بقات، ها هي كتشوفوها كتكون ليس وريحه الحامض عاطيه. غنديرها في القاع ديال لاطاخت. وهذا وندير ليها شويه هكا بهاد المعلقه، معليش واخا ما تكونش ليس. انا باقي غادي ندير ليها الميرينغ، من الفوق فما غاديش تبان. كنجيب هنا الميرينغ يا اما كنديروه في بوش يكون فيه الدوي ما مسننس، داك الدوي هكا، ونخرجوهم قبيبات ونديروهم في الفران شاعله غير من الفوق الكري يتحمروا غير شويه ونخرجوهم. اولا نديروا ليهم هاد الطريقه. انا غنحط شويه ديال الميرينغ من الفوق ونعوجو هكا بهاد المعلقه باش ملي يطيب كيجيني بحال موج. ما نديروش ليس اولا نديرو لها بالبوش. اللي طاخت من بعد ما كيوجدوا هادو دوك اللي كانوا قطعنا من هذا، يعني دوك اللي درت فيهم صغارين، درت ليهم هكا غير لا كريم وشويه ديال الميرينغ طيبتوه في الفران ودرتو هكا نبدل. وهادو دخلت هاد الميرينغ الفران شعلت ليه الكري حتى تحمر اقل من 5 دقائق تتحمر، اولا اللي عنده الشاليمو بطبيعه الحال غيحمروا غير هكا صافي. وزينتو بشويه ديال الميرينغ كان شاط ليا خدمتو هكا. انا ما خدمتش معكم لا طاخت بالبوش باش اي واحد يقدر يصايبها في الدار، يعني بالبوش بلا بوش غادي نقدو نصايبو طاخت او سيترون رائعه صراحه. كان هذا هو الاقتراح ديالنا ديال اليوم. نتلاقاو فيديو جديد وبصحه وراحه.